59 و جوج على 2 متر هكا عرض على 2 متر. كل اللي شرشره كتجمعوا كلشي لي بروبريتير المهم الحوان كتجمعوا كيطلعوا الفوق كيحيدوا التراب ديال العام اللي فات حيت ما تبشمش. الصراع رقيس خزان المجوهرات العقود كلشي الحاجه اللي دارتني ولا نختمي حط خزان نغي. هذا كانوا دارينو حبس. هنا كيدقوا البارود. السلام عليكم. وبدون مقدمات كما العاده التريب ديال هذه المره غادي يكون لتفراوت والنواحي ديالها اللي غادي نبداوه بالمخازن ديال امشيق الغنيين عن التعريف واللي هما غادي يكونوا الموضوع ديال هذا البلوغ ان شاء الله اللي كيتواجدوا في النواحي ديال اكادير وفي المنطقه ديال اتباها بالضبط اللي كيوصل العمر ديالهم على حسب بعض المصادر 750 سنه والبعض الاخر كيقولوا غير 700 سنه. المهم كاع لي زانفورماسيون اللي غادي نبغيو نعرفوا على ديك البلاصه غادي نشوفوها ان شاء الله في الفيديو. يلا نعرفوا التاريخ ديالها. بسم الله. هذا اذا قعدت الاجتماع جيب معانا من دا خزن رقيس خزان الصراع رقيس خزان المجوهرات العقود كلشي الحاجه اللي دارتني ولا نختمي حط خزان نغي. هذا واحد من الابناك اللي كان كل واحد في القبيله كان عنده وين شومبر هنايا وكيخبى فيها داكشي اللي بغا. قلتي الطول ديالو 9 متر و50 59 و جوج على 2 متر هكا عرض على 2 متر. تبارك الله. وكاين انتخو كما قلتي هنايا ديال التهويه. عمرتو رئيس القانون والنادي كان على دايا يسجل الزرع ولا كغيب الصيكه ابوجا وغمش الزرع. هادي بلاتي ما فهمت دخلت الباب كاينه واحد القبه كنديروا باش نحلوا داك الطفل وفيها البلاصه اللي دخل القب. علاش دايرين القطط هنا مهما حنا دايرين الزرع وداك الشيء والعقود وغادي الفيران غادي ياكلوا لنا الزرع. داك الشيء باش داروه هما القطوط باش ياكلوا دوك الفيران واللي جا دابا ياخذ الزرع خصو يخلي الحق ديال المش العساس. ما عنده واحد كل وحده عندها ندخو فوالا لو فوالا بحال هكا. ودابا كل وحده ديال شي واحد في القبيله كل وحده خاصه بشي واحد. كاينين غير الفقراء داك الشيء كاين اللي عنده 7 كاين اللي عنده كاين اللي عنده واحد كاين عائلات جوج مشاركين في واحد بحال سميتو ديال دابا بحال الحلال كيعيشوا ديال دابا كاينين الفقراء كاينين الوسطانيين طبقات كانوا طبقات كما شحال هادي ولكن هنا ما كانوش طبقات كل واحد بالكفر ديالو صافي بس عليهم عندهم الاراضي بزاف حطوا بزاف كاينين الاخرين عندهم شويه. وباش كيختلفوا هنايا هما هذوك اللي عندهم الاراضي بزاف خاصهم يكونوا عندهم بزاف ديال لي كفر فين يخدموا داك الزرع ديالهم وداك الشيء غادي على حساب. دابا بحال اللي لاباس عليه ديك الساعه كان عنده بزاف ديال لي كفر. كاين اللي كانوا فيه السميات كلهم غير دابا حيدوهم ما بقاوش يخدموا. وهادو لي زاردواس دايرينهم على حساب الشتا باش ملي كطيح الشتا ما تجيش مع الحيط طيح الشتا. هنا وداروا جوج من واحد القب من هنا كيخرج الماء على برا في القادوس ودايرين واحد من ديك الجهه الماء ديال اللي كيطيح هنا كيمشي كتعمر به المطفيه دايرين جوج طافي على برا.
هذا هو البيت ديال العساس، هذا هو البيت ديال العساس. الباب كيبقى هنا كيوقف هنا وكيبدا كيرقد الباب كيشوف الناس اللي فين غيمشيو. والعساس بكري ديال هنا ديال داخل ما كانوش كيجيبوه من الدوار، كانوا كيجيبوه خارج الدوار. يعني شكون هما العساسه اللي كيديروا العسا على برا؟ الناس ديال الدوار دوك لي بروبريتير اللي عندهم هنايا سميتو لي كوكو ديالهم كيديروا العسا. مثلا كيخرجوا 6 د العساسه ولا 7 الليله الاخرى كيتشونجوا كيجيو عاوتاني كيخرجوا 7 اخرين. داكشي باش جابوا العساس من بلاصه من على برا باش ما يتفقش مع العساسه اللي كاينين. اللي طاح من هنا، وهادو الدروج اللي كانوا كيطلعوا نخرج من هنا. لقيت عاوتاني حجره على شكل قلب. قلبي حجر يا ربي. هذا كانوا دارينو حبس. شنو هذا؟ مراقبه ياك ما ديال الداب مراقبه كيشدوا عليه تما كيربطوه مع ديك اسمو كيعطوه واحد الرحه وكيضحك كيربطوه مع هاد الخشبه. كيعطوه هذاك الصراع كيبقى العقوبه كيديروا ليه العقوبه. نهار ولا يومين ديال العقوبه ديالو راه كيخدموا الناس ملي كيكون شي حبس وكيجيبوا الصراع باش حيت بكري الناس كانوا كيدفنوا غير بالرحى. بارك الله تبغى رسول ليل والسلام. بسم الله بسم الله بسم الله. هذا الجامع. بسم الله. شوفي هاد الثلاث ليك هادو هذاك راسك عاوتاني تضربوا وصدقوا عاوتاني في المشاكل. ياك غنصور ولاتي راه كندايره فيديو ولاتي باقي كتستعمل ياك. 1 2 3 4 5 6 7 8. شو سقطه قداش. كندير هذا مع داك العجاج وطاحت. الله اكبر. شنو قدامي. ايما الحبيبه. استعملوا حيت هذا ثقيل دابا ياك. هذا راه جابوه من صويره. تبارك الله. شي حد من هنايا كان في صويره خدام وصيفطوا ليهم على جابوه على ظهر الجمل حتى لهنايا. كان بيت العساس ما عادش كان كيحل حتى العصر صافي كيحل مع 9 الصباح. العصر صافي حلي لينا الباب عافاك. كانوا هنا كيصاوبوا النحل. شنو كيحطوا النحل كيصاوبوا الناس دابا مابقى في والو. ولكن شفت راه مفتوحه. كيفاش مفتوحه زعما ما عندهاش صور من هنا. لا راه ما فيها كان دايرين تما كيديروا غير داك الشوك. أبدتي لي السعادة هنا كي تسلم. السيد مشماش مع كاسو. هنا كيدقوا البارود. تبارك الله. الصور ديال اكادير. واكادير معناتها هي الصور. لا شنو هي اكادير بالمعنى؟ دابا حنا راه كاين ديفيرون في الشلحه. دابا النواحي ديال ورزات ودوك المناطق كلشي كيقول اكادير هو الحيط. اي هادشي اللي معروف عليها خلاص. اكادير المخزن. المخزن جماعي. هي بالشلحه. بالشلحه ديالنا حنا. الشلحه ديال السوس. ديال السوس واكادير النواحي ديال ورزات وداك الشيء كلشي تيناهير ودوك المناطق اكادير هو الحيط. اكادير علاش كيقولوها اكادير؟ بحال اكادير المدينه. اكادير المدينه حتى هو راه كان فيه هذا كيقول لي اكادير مخزن. واحد اكادير كان فيه الفوق. المخزن ديال الزرع. التصويره فين كتدخل لنا حنا المونه لهاد الجي كامل هاد المناطق ديال السوس ورز الزيت وهاد المناطق كلشي هنا التصويره فين كتدخل وكتجي لاكادير هنا فين كتباع اكادير فلا كتسمع باكادير. اييه اكادير فلا. الور فين كيمشيو الناس فين غادي اكادير فين جاي اكادير فين غادي اكادير طاح اكادير
تسمات كلشي المدينه اكادير، ماشي في لا برومودوتير ديال هذا 61 هذاك الشيء، كي راه 500 عام والفوق. ملي طاح دابا راه الله جاو هذوك البرتغاليين اللي كانوا هذيك الساعه هنا وعارفين الاسرار ديال البلاد وجايبين البلان. دابا راه كيحفروا لقاو اكادير لتحت، الباب ديالو البيبان ولقاو الحيوط ديالو، لقاو هذاك الشيء اللي كانوا كيخزوا الناس. هذوك هما اللي عندهم. ما حنا كنقولوا اكادير فلا طاح صافي، ولكن هما راه كان اكادير تما، دابا راه دخلوا ليه، جاو بداو كيحفروا داك الشيء ولقاو الحيوط ولقاو البيبان ولقاو داك الشيء لتحت، تحت من التراب. هذاك اكادير ديال 61 تا 61 كيف والو، 61 راه طاحت غير المدينه لتحت. طاحت هذاك غير المدينه لتحت. واش كان شنو اللي بقات هذيك السينما سالم اللي ما طاحت، ما كلشي داك الشيء طاح. ولكن هذاك اكادير الفوق خاطر اكادير فلا بكري قديم الزمان طاح هذاك الشيء وغبر، حتى واحد ما كان عارف. حتى جاو هذوك اللي عندهم خريطه اللي كانوا هنا، هذوك البرتغاليين المستعمرين، قالوا لهم ودي هنا راه كان واحد المخزن جماعي هنا فين كانوا كيجيبوا هذوك السلعه باش يتلقاو لهم هذا باش يجيبوا السلعه. هذه قلت لك قبل ما يتبنى واش كيتبنى هو حداد، البلاصه ديال الحداد هي الاولى. علاش؟ باش قبل ما يتبنى هادشي باش يصوب السلاح باش يحمي اكادير، باش يصوب السوات والطفوله وداك الشيء ديال الحرث. لا ميمطو هذيك الساعه كانوا الحداد كانوا كيصوبوا لي بيجو ديال العيالات. غير مؤخرا بداو المهم الحيد بوحدهم والحداد بوحدهم، عاد كيبنيو الجامع كونكو هذه البلاصه ديال الاسلام، كيبنيو الحبس البيت ديال العساس، عاد كيبنيو اكادير. وشوف كيفاش تبنى بعد اكادير، راه ماشي تبنى واحد سميتو واحد لابارتمون ديريكت، شتيها كاين بارترونش. علاش؟ راه هذاك المهندس اللي عطاهم باش يبنيو هذاك الشيء كيخدم مزيان، باش الا جاب الله بنى واحد العماره ديريكت، الا جات الزلزال غيطيح كامل. هكا لا ما يطيح. كل الاول ديال شهر 10 كتجمعوا كلشي لي بروبريتير المهم الحوان، كتجمعوا كيطلعوا الفوق كيحيدوا التراب ديال العام اللي فات حيت مات بالشمس، كيعجنوا ثاني التراب اخر كيديروه كيبريباريو للشتاء باش ما تدخلش عيد. مهما بدات 84 اللي جا الجفاف و 85 الناس بداو كيمشيو للمدن. اش غيديروا هنا؟ ما كاينش الماء. ها الاراضي هما كاينين قدام ولكن ما عندهمش. عرف شكون اللي دخل الاخر هنا؟ نعم الحصاص، شكون اخر واحد؟ اخر عساس وزو اكادير كيدار. دابا راه كاين دكتور دوكار، كاين واحد اللي قنت باش كيدار ديال ديك لافاس، وكاين هذا الاخر ما كملوش كيدار ديال الجهه باش حتى واحد ما يقرب لهم هذاك الشيء. انت عندهم ثاني المولين حوانت راه بزاف منك باش تخرج عساس كل نهار شاك جوج، ماشي سميتو ماشي بخاطرك. الا ما بغيتي تكري شي واحد لا كيكون عامر، كان من 6 الصباح حتى 6 العشيه، ولا من 6 العشيه حتى 6 الصباح، ديما العساس كيكونوا عامرين 24 ساعه على 24 ساعه كيدوروا. لا من كيحل مع 9 الصباح وبعد العشيه كيشد كيدخل الحانوت ديالو ومنوع عليه باش يهضر مع الاخرين. انت عرفتي علاش؟ الا هضر مع شي واحد اليوم بدا يهضر مع الاخر، بدا يهضر مع الاخر، يتصاحبوا غادي يبدا يسرقوا ديال الناس. راه كلشي هنا الربيطيبه كلشي دايرهم، كاين الزرع ديالهم، كاين الحوايج ديالهم، النقره ديالهم، الذهب ديالهم، الاوراق ديالهم، الفلوس ديالهم، كلشي هنا. بحال بكري ملي غير في دوزيام غير مونديال ملي كان وصل هنا، ملي كدير بوسطه كدي معاك البوسطه دابا كتجيبها من ملايين زكان، كتجيبها لا يتباها، كيتلقاو معاك دوك قطاع الطرق وداك الشيء، كتقول لهم بوسطه كيقول لك دوز، ما يهضرش معاك. انت خايف يفتحوا هما العصا بحال هكا. قطاع الطرق ما كاينش هذيك الساعه، ما كاين غير قطاع الطرق. الا بغيتي فيديو اجي للوسط. ابدا يا سي والفرح يلقى والسلام. هو بشويه عليك ماشي مشكل، الله يخلف عليكم. لا اختك شكرا سيدي، والله يعاونكم، الله يبارك فيك. شكرا. سلامة. هما التصورات كيبقاو عندي صافي. يلا الله يعاونكم. زود غصة زود اسكا سعر تتغامر. مرحبا واللي غير سعر الأمان لا قولي. سليتي مربى داوني زايد والسلام. زايدة وانتو درتها كلو تقيمة على خير. 146 درجة اللي كاينة هنايا.